يا دكتور محمد، 3 عيانين جم النهارده العياده، عندهم قطع في الغضروف الهلالي الداخلي، متشخصين عايزين يعملوا العمليه، جايين لك وانت رفضت تعمل لهم العمليه. اختيار المريض للعملية يعني لازم كل عملية وليها شروط عشان المريض يستفيد من العملية دي ويتحسن بعد العملية. المريض لو وزنه زيادة شوية عن طوله، البادي ماس اندكس بتاعه عالي شوية، اوفر ويت مثلا او اوبيز، لا هنبعت المريض ده يقلل وزنه شوية، يعمل جلسات علاج طبيعي، يقوي العضلات بتاعته، وبعد كده ندخله يعمل عملية فيستفيد بالعملية ويحس بعد العملية ان هو اتحسن ويحس بالفرق. عيان طيب عنده تقوس في الركبة وعنده قطع في الغضروف الهلالي الداخلي واحنا هنحتاج نصلح الغضروف، طيب يبقى لازم نصلح التقوس مع اصلاح الغضروف، والا الاصلاح اللي انا هعمله للغضروف ده هيتقطع تاني. عيان تاني عنده مثلا خشونة في الركبة، وده طبيعي ان كل الغضاريف بتاعة الركبة بتكون مقطوعة، مش هيستفيد بعملية المنظار. ده ممكن نقول له انت محتاج عملية تغيير مفصل على حسب حالته طبعا وعلى حسب الإشعة العادية بتاعته. ممكن نقول له ان انت محتاج تعمل انلودنج للمفصل، تحول وزن الجسم بدل ما هو نازل على الجزء الداخلي المتآكل للجزء الخارجي، اكننا بنصلح تقوس في شاب مثلا. المريض مش سلعة، هو يعني هيعمل عملية وهيرجع لسه متألم او ما استفادش، مش هيحس بالفرق. فلا طبعا احنا ندله اللي فيه الصالح ليه ان هو يظبط حاجة معينة وبعد كده يرجع ونعمل العملية، او هو مش محتاج العملية دي خالص، خلاص ما يعملهاش، وندور على حلول تانية للحالة بتاعته.